سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها خالدين فيها نعم أجر العاملين الذين صبروا صدق الله مولانا العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم. قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ذوق و شوق عشق و محبت درود پاک. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. حمد و صلاة دے بعد اج دا بابرکت پروگرام برائے ایصال ثواب ساڈے عزیز القدر محترم محمد طاہر صاحب، عزیز القدر محترم محمد ذوالفقار علی صاحب دے والد بزرگوار عزیز القدر محترم و مکرم رئیس محمد خدا بخش صاحب مرحوم مقبور دے ایصال ثواب واسطے سونا پروگرام منعقد ہے.